السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا الدرس الثاني في دروس مايكروسوفت اكسل. يعني غادي نشوفوا واحد الدرس سهل. دونك الدرس هذا غادي يعلمنا كيفاش نزيدو دي كولون، نزيدو دي لين، او نسيبريميو دي كولون، او نسيبريميو دي لين. كما تلاحظوا هنا دونك عندنا طابلو اكسل. دونك عندنا هنايا غابي 15%، عندنا هاد الطابلو وعندنا هاد توتال موين ارتيكل لو بلو شير ارتيكل لو موان شير كونتور. فوالا هنا سو سون دي كيسيون اكتيفيتي. فوالا دونك حنا ما غنجاوبوش على هاد الاسئله دابا. دونك نتعلمو كيفاش نزيدو دي لين ونزيدو دي كولون ومن بعد نجاوبو عليهم. دونك اول حاجه دونك خصني نعرف شحال عندي في لافاي، شحال عندي كومبيان دو لين كومبيان دو كولون. تنجي لا زون دونون ايسي. فوالا غنكليكي اون فرونسي، كليكي اون فرونسي. دونك تلاحظوا الفوق في لا زون نون دونك عندنا 1,485,576 لين فوا 16,384 سي، سي دي كولون. دونك chaque feuille de calcul elle contient مليون 48,576 لين. فوالا ولي كولون 16,384. دونك يعني يمكننا نمشيو بلا باغ ديكيرمون. دونك تلاحظوا معايا اون فوا تنوصل مثلا لا كولون زد تيبدا ا بي ا سي، تيزيد مع ا تيدخل بي بي ا بي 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 سي بي دي اكسيتيرا. دونك ميم شوز بور لا لين، la barre défilement en bas. Voilà donc تلقى عندي يعني بزاف ديال لي لين شاك في دو كالكول، يعني تضم هذا العدد الهائل ديال الخانات ديال الاسطر شاك في دو كالكول. فوالا دونك كيفاش غنزيدو واحد لا كولون واحد لا لين. دونك باغ اكزومبل هنا نسيت واحد لا كولون ما بين بري انيسيال و رابي دو 15%. دونك تندير واحد باغ اكزومبل نزيد واحد لا كولون هنايا. دونك هنايا قبل سي دونك تنكليك دروا سيغ سي. فوالا تلاحظوا واحد المبني كونتكستويل تنكليكي على انسيرسيون. فوالا دونك تلاحظوا بنا زاد ليا واحد لا كولون. يعني نقدر مثلا تنكون تنخدم نقدر ننسى شي كولون شي خانه تنساها. دونك خصني كيفاش نزيدها، ميمكنليش نمسح ونعاود من الاول. دونك تنزيدها بهاد الطريقه هادي. دونك جو سوبريم، يعني غادي نسوبريمي هاد لا كولون لي زدت. فوالا تري بيان. بحال مثلا بغيت نزيد دو كولون، دابا كولون وحده حنا عرفناها نعاودوها. تمشي لا كولون اللي بغيت نزيد فيها الكولون، يعني تزيد لا كولون ديما تزيد قبل لا كولون غيسونت يعني ننتهي فيها دابا. كليك دروا انسيرسيون. دونك ديما تزيدها قبل ما تزيدهاش بعد. فوالا دونك هذيك الرابي اللي كانت في السي ولات في الدي، دونك مشات للدي وزادني واحد كولون اخر باش تعرفوها. دونك دابا الا بغيت نزيد دو كولون شنو تندير؟ سي سامبل. Donc je dois sélectionner C ou D, la colonne C ou D, comme ça. D'accord. Je clique droit. Là, chez colonne C ou D, je vais dire insertion. Là, je vais هنا. Donc هنا. Donc هذيك la colonne الرابي اللي كانت في C ولات في E. يعني شحال نقص ليا دو كولون، يعني زاد ليا دو كولون. داكوغ. ساعة يمكن نكتب فيهم شي حاجة إلى آخره. داكوغ. نقدر باغ اكزومبل ندير بخي هنا انيسيال، هنا مثلا ندير نقدر ندير مثلا لا كونتيتي. تري بيان. نزيد عاوتاني شي حاجة أخرى دونك مونطون. فوالا داكوغ. دونك هادي الطريقة باش نزيدو اون كولون ولا بليزيور كولون. عاوتاني بغيت ندير بغيت نزيد 3 كولون تنسيليكسيوني 3 كولون تيتزادو ليا 3.
بغيت 4 لي كولون تنسيليكسيوني 4 كولون تيتزادو لي 4. دونك متفاهمين؟ فوالا. دونك نسوبريمي هاد لي كولون لي زدت. ميم شوز بور لي لين. لا لين هنا عندي واحد لي زارتيكل لي برودوي، داكوغ. دونك يمكن لي مثلا نزيد واحد لا لين هنايا ما بين روبو بوليفالون ميني بليتوس. دونك تندير كليك دغوا في لا لين 5 تندير انسيرسيون. فوالا تتزاد رابيدمون تتزاد واحد لا لين، داكوغ. دونك تقدر تشوف فيها مثلا تي في. فوالا لاد دونك ماجيسكول. فوالا نقدرو نديرو الثمن ديالها. فوالا كبير. دونك زدت واحد لانين، بغيت نسوبريمي هاد لانين. ميم شوز تمشي لالين 5 كليك دغوا سوبريمي. صايي فوالا. دونك بغيت نزيد عاوتاني دو لين نفس الطريقة نسيليكسيوني 5 6 كليك دغوا انسيرسيون. هما تيتزادو لنا دو لين. Donc je dois les supprimer. Très bien. فوالا هكذا تنكون ان شاء الله يعني سالينا الدرس الثاني، ونتنظر لكم موعد ان شاء الله في الدرس الثالث ان شاء الله اللي غيكون ندوي فيه الحساب كومون كالكولي ولا كومون اورغانيزي لي كالكول طون دي في دو كالكول. داكوغ. دونك خليتكم الراحه. السلام عليكم.